عسلامة الناس الكل، اسمي محمد أمين كعباشي، étudiant première année في لانسي، نحب برشا جافا سكريبت، واليوم باش نحكي لكم على ان تيم داكتواليتي في جافا سكريبت واللي هو نود بوان جي اس. بون سبيسيفيكمون باش نحكي لكم على الفريم ورك ويب اكسبريس بوان جي اس اللي هو يخدم على الستاك نود بوان جي اس. دونك باش نحكوا على الانستالاسيون نتاع الستاك نود ومن بعد على الاكسبريس. والبروميير باك فاش تصنع حكاية في الأول بالنود بوان جي اس والاكسبريس، وباش تشوفوا معناتها قداش ساهل الديفلوبمون على الاكسبريس بوان جي اس. و en fin du compte باش نعطيكم quelques ressources باش تنجموا تعرفوا أكثر وتتعلموا أكثر الديفلوبمون ويب avec express.js. دونك باش نبدو بالانستالاسيون، مي قبل الانستالاسيون باش نوريكم دو ليان. Le premier lien c'est sur Stack Overflow. Stack Overflow c'est un forum de développement. Donc la question كانت what is Node.js. Les réponses فيهم برشا des informations باهين على Node.js, les avantages etc. في الكور زاد question what is Node.js used for. فيها une description تحفونة ياسر ديستيني لواحد بريسك ما يفهمش في الديفلوبمون ويب. تنحط لكم في الديسكريبسيون نتاع لين يوتيوب. دونك باش نبدو الانستالاسيون نمشوا في الاول للسيت نتاع node.js. بون انا نخدم بالاو اس اكس، دونك نفس الحكايه لي بلاتفورم اخرين تنجموا تهبطوا الاكزيكوتابل على ويندوز ولا على لينكس. دونك نتصور تهبطوا الاكزيكوتابل تنزلوها فوالا. تشد شويه وقت بس كونيكسيون ضعيفه في لونسي. توا نحلو الاكزيكوتابل. دونك في الاول وين باش نستالي ليسونس، نكسبت ليسونس بيان سور لازم تقراوها. التايم تاعه 40 ميجا. بون بالنسبه لي انا جي ديجا انستالي نود بوان جي اس، دونك انتم تكملوا الانستالاسيون. دونك نرجعوا للكونسول. في الكونسول كي نعمل نود فيرسيون، الفيرسيون اللي عندي 4.1.1 افيك نود الانستالاسيون نتاع ان باكيج مانجر اللي هو يخليك تنستالي لي بيبليوتيك من بعد اللي هو npm. دونك npm باش يخلينا نستالو لي بيبليوتيك اللي منهم express.js. دونك سي نمشوا للسيت تاع express.js نقولك باش تنستالي express.js لازمك تستعمل الكوماند هذه. دونك تنجمو في الكونسول ولا في cmd ولا في لينكس كيف على التيرمينال. دونك نعملو npm install express سيف هذه يعني تنستاليه في الماشين الكل مش جوست في الدوسيه هذاك. اوسي جي ديجا انستالي الاكسبريس. دونك اكسبريس الفيرسيون 4.13.1. Donc maintenant on va commencer avec le premier pas, l'express.js. كما قلنا express.js c'est un framework web donc يخليك تصنع des applications web. كيفاش نصنعوا ان بروجي express.js؟ دونك انستالينا ديجا جينيراتور في كونسول تو باش نتعلموا كيفاش نستعملوه. دونك اول حاجه نرجعوا للهوم. بعد هذيك نشوفوا لي بارامتر اللي خلينا والسينتاكس تاع الاكسبريس. دونك اكسبريس هيلب خليك تعمل برشا حوايج بيان سور تنجموا تقروا. تستعمل بلوزيور لونجين تاع CSS etc. هاندل بارز لو جي اس ديجا عندها سيبور تاع جي اس. باغ كونطخ بار ديفو هو جيد. دونك حنا تو باش نصنعوا ان بروجي. اول حاجه ندخلوا للديسكتوب بعد نصنعوا ان بروجي اكسبريس هلو ك. دونك كيما تشوفوا اكسبريس نوزا جينيري دي فيشيي اللي هما الباز نتاع البروجي بتاعنا. ومن بعد لازمنا اون اكزيكوت سيت كوموند لا. مي الكوموند هذه تنستالي لي ليبروري من الانترنت وكونيكسيون ضعيفه شويه في لونسي.
Donc باش ندخل un projet déjà généré توا اسمه hello وندخل تو نحب نراني السيرفر راني سيور اكسبريس نود بوان جي اس يصنع لك ام تي سيرفر اللي عليه يراني الابليكاسيون اكسبريس. دونك ندخل للدوسي بيان سور هذه تنجمو نبطليكا طول معناتها تعملو سيرفر بوان جي اس وترينا السيرفر الكود سيرفر اسمه فيشي www. دونك نراني نود www بعد تنوري لكم انها السيرفر متاعنا على البور 3000. دونك نحل 3000 فوالا جينا اكسبريس ويلكم تو اكسبريس. كان نحل الكود بيان سور باش نسكر السيرفر نحل الكود نتاع اللي جينيريناه فوالا حليت هذه ال www. Donc c'est là qu'on a créé le serveur, le port متاعنا 3000. Voilà بالframework les frameworks liés from Node, on a créé un serveur, create server based on le fichier app تنوريهولكم بعد شوي. Donc c'est simple, le code c'est JavaScript, donc c'est simple à lire et à comprendre. Juste نحلو la totalité de ta structure. C'est des deux points. Donc هذه l'express generator شنو جينيري لنا عندنا app.js هو اللي فيها l'application web نتاعنا. دونك حسب ما نشوفو عندنا دو روت السلاش العادية وسلاش يوزرز. هذوما لي فيو اللي عندنا هذا نحكو عليها بعد شوي لي روت ودوسي بوبليك هذا فيه لي زيماج جافا سكريبت وستايل شيتس. نود موديولز هذوما اللي انستاليناهم بالام بي ام انستال حوايج اللي نستحقهم في الديفلوبمون تاعنا. بون باش نرجعوا للكود باش نشوفوا شنو يخلينا الاكسبريس بوان جي اس نعملو اكزاكتومون. دونك فوالا هذوما لي موديول اللي انستاليناهم بالام بي ام. بعد on a défini deux variables. Une variable فيهم normalement des fonctions. Et bien sûr on a initié l'application express متاعنا. حطينا الموتور de render متاع الفيو. حطينا الدوسيي اللي فيه les views. معناتها les views هما les templates جيد voilà. Après on a initié les modules ou on a défini le schéma للrouteur. الروتور هو اللي يخلينا نمشو من باج لباج بالconcept classique نتاع الويب. Après on a défini quelques fonctions de gestion نتاع l'erreur و نتاع développement نتاع l'environnement نتاع développement. Donc si نمشو كيما les deux routes نبدو بالusers كيف require l'express ومن بعد نشوفو انها كي router.get slash معناتها وقت اللي ندخلوا اليوزرز الريسبونس تكون respond with the resource. دونك سي نستارتو السيرفر نتاعنا نرجعو للاب.js. دونك users listening في السلاش users bien sûr نمشو بورت 3000 عنا اكسبريس بعد سي نحلو يوزرز فوالا جينا respond with the users. دونك سي بيان فونكسيونيل اي لو شيما اللي شفتوه بون قريب ياسر للام في سي كان خدمته قبل بي اس بي ولا جي 2 او ولا دوت نت كيف كل نفس الديزاين باترن. دونك نرجعو تو للكود نحاولو نصنعو حاجه كيف هكا. دونك تنزيدو اون نوفيل فاريابل اللي هي نسماها frequently asked questions FAQ. وبعد نجو في السكيما نزيدو FAQ bien sûr نليوها للفاريابل FAQ. نصنع un nouveau fichier زاد نسموه faq.js et
نحاولوا نحطوا فيه continue similaire donc get faq listening نحطوا Q&A extreme نسي باهي نورمالمون كل شيء فونكسيونيل نرجعوا ل .js عندنا très bien donc si قصوا serveur normalement tout est bien fonctionnel user ça marche bien FAQ voilà Q&A extrêmement si donc vous voyez comment ça marche mais vous vous dites qu'il fait les templates etc donc on va ندخل le code source ونشوفوا un exemple avec template donc le page d'accueil متاعنا c'était stylé fait template etc en outre فما هو قاعد يرندري في template اسمه index.php en même temps قاعد يبعث لها في titre وهو express donc si نمشوا للفيوز متاعنا نمشوا index.jade نلقوا انها ذا syntax تاع جيد اول حاجه extend الفيشي layout نشوفوا بعد شوي في البلاك كونتنت نتاع layout الهاش يحط فيها variable titre اللي باعثينه في index.js وهو title si نرجعوا l'index.jade welcome to title voilà donc في layout juste la structure HTML classique فيها un peu de CSS etc si نحاولوا نبدلوا شوي par exemple نجوا لهنا في بلاصة express نبدلها ainsi وفي l'index.html هذيا نعملوا welcome to نبدلها night at title كيف السيرفر بون فما حل القسان والتعويض تاع السيرفر مي ان شاء الله في دي زوتر فيديو ما عادش عندنا برشا وقت دونك سي نرجع للاندكس توا فوالا انسي نايت ات انسي دونك vous voyez c'est trop simple معناها تخدم بدي templates etc donc حبيت نعمل لكم juste parcours du code des premiers pas avec express.js juste باش تشوفوا انه هو ساهل معناتها مش كيما تسمعوا معناتها express node.js etc باش نوري لكم تو دي ريسورس تشوفوا بها تتعلموا بها اكثر node.js وان شاء الله كان استحقيتوا حاجه ولا دي كيستيون etc تنجموا تبوستوا على اليوتيوب وانت نشاري الفيديو ونجم نعمل معناتها دي فيديو اخرين selon vos besoins و selon الحوايج اللي تحبوا عليهم اكثر معناتها juste c'est une vidéo d'introduction وان شاء الله نكملوا نعمل حاجه باهيه دونك نرجع باش نوري لكم كيفاش تلقوا لي ريسورس node.js الباهي دونك اول حاجه فما في التاتس بلاس عندنا plusieurs cours على node.js donc node.js فوالا هذا فري easy node.js development environment with Vagrant هذيك كيفاش تخدم node.js على virtual machine real time chat with Modulus and node.js Modulus هو library تخدم real time على node.js في الكورسز هنا نورمالمون في الويب تصور ويب ديزاين سي مش كود معناها نقول الكورس زعما جنب فما هذه تحفونه ياسر Node.js from scratch كور يعطيك الستركتور شنو دونك كيفاش نجمو تهزو لي كور هذوما عندكم زوج حلول بون انا بيرسونيلمون ما نحبكمش تهبطوا تورنت ولا تسرقوا دونك فما الكارت تكنولوجيك جديده هذيك نجمو بها تشرو بها لي كور هذوما و سي ريان معناتها سي $5 معناتها 10000 تنجم تشري كور دونك ميرسي بيان نتصور تعلمتوا شوي express.js بربشوا عشان انفورماتيك 80% بربيش et merci beaucoup